بشكل يعني صراحة جدي. وانا صراحة من الاعوان اللي قراب ليا صراحة، كنت مبتدئ، طورت ولا تدرجت في المسؤولية من رئيس دائرة، الامين العام، الحمد لله الوالي. ولكن الاعوان اللي اقرب لنا في المعاونه وفي الاستجابة وفي رده الفعل شيء اعوان الحماية المدنية. هذا ليس بمداهنه ولا يعني شكر يعني فارغ، ولكن مبني على اسس. انا صراحة عندي une expérience مع الحماية المدنية، كان لي شرف انني شاركت حتى في زلزال بومرداس، كنت يعني كانوا معايا لاصقين معايا بزاف رجال الحماية المدنية، مشكورين بارك الله فيك. الحمد لله. حنا وين نروحوا نلقاوكم. les feux de forêt ساعات ن sensibiliser رؤساء البلديات مع السادة رؤساء الدوائر، la présence تاعكم هما راهم في الميدان. حنا على الاقل نكونوا واحد يحتاج قرعه تاع ماء مع الصهد في الغابة ما يلقى حتى واحد، ni رئيس بلديه ni رئيس دائرة ni مدير، ولا نلقاكم انتم في الميدان. مش هو سيدي الوالي، احنا c'est-à-dire الاستراتيجية اللي دايرها هنا.